تعمل عادل توا بعد شوية على تونس. ها. اش نعمل توا؟ اي. خذيت ال diplôme A نتاعي في فرنسا. كنت نراني في Arles-Avignon. تو في الصيف كنت نراني des professionnels قاعدين au chômage، en fin de contrat. deuxième équipe نقولوا هكا. لا، تو نراني مع ال fédération تاع فرنسا، هي اسمها l'UNFP، l'Union nationale du football professionnel. نراني في les joueurs professionnels en fin de contrat. كيما شكون مثلا موجود ما عندهمش des contrats؟ فما ثلاثة توانسه. اللي هما؟ فما خالد عياري، محسن بلال محسن ومحمد لغبي. باهي، بعد شوية على تونس عادل. non non non، ديما نمشي لتونس ولا. لا، خاطر بعدت على الميديا شوية، يمكن حاجة هكا. لا، خاطر مرضت من 2014، مرضت شوية لمط. لطف عليك، لاباس؟ الحمد لله، توا برك ça va، الحمد لله. عملت عملية وعملت hémorragie interne، arrêt cardiaque، الحمد لله رجعت لاباس. الحمد لله توا. باهي. donc non، عندي عامين نرجع لتونس. فهمت. هبطت لاباس عليا. هبطت تصويره على الانستغرام انت وراضي، عملت برشا polémique، شنو قصدت بها بالضبط التصويره عاد؟ التصوير هذيك في روسيا، خاطر رادي واني خدينا ال titre de légende de football مع الفيفا و la CAF، donc مشينا لل coupe du monde، كاس العالم في روسيا، لعبنا ماتش معاهم مع الفيفا. اي، اللي عمل polémique ال commentaire اللي قلت. لا لا، خاطر OK، لا، خاطر من ال coupe du monde قاعدين نحكيو انا ورادي. في عام ديما نطلبوا في تليفون ويطلب فيه في تليفون. وعندنا ال vision تاع الكوره، يعني c'est la même، كيف كيف، تعرف. Donc تفهمنا، on s'est dit اسمع، ناخذوا الدبلوم نتاعنا، انت في انجلترا واني في فرنسا، وان شاء الله نشدوا l'équipe nationale. هو m'a dit عادل نحب نخدم معاك sûr 100%، نحب نخدم معاك. Déjà هو ça fait 3 mois كلمني في التليفون باش نشد سوسات معاه. ما لا غالب ال président تاعو ما حبش، خاطر il voulait واحد انجليزي معاه. Donc ما جاتنيش الفرصه. Donc حكيت معاه، je dis يا رادي c'est le moment تو باش نشدوا l'équipe nationale. Il m'a dit عادل je sais، تو نحكيو. Il m'a dit c'est une bonne idée، تو نحكيو. Je dis رادي تو c'est تو، c'est تو ou jamais. Il m'a dit، هو قال لي عادل تو نحكيو، je sais pas شبيه خايف شوية ولا je sais pas شبيه. m'a dit عادل تو نحكيو، mais ال message هو اللي نعرفه عنده مشكلة في ال contrat مع ساوثامبتون، ظهري ما ينجمش يفسخه. هو ça c'est d'ordre privé، j'ai pas demandé. انا سمعت comme quoi ما حبش يمشي مع l'équipe nationale. C'est dommage، انا تو c'est dommage، mais je respecte le choix نتاع رادي، خاطر رادي خويا الكبير، نحبه برشا و فما برشا احترام بيناتنا، donc y a pas de problème. فما شكون كلمكم ولا لا؟ نعم؟ انت مثلا فما شكون اتصل بك؟ واحد agent يحكي مع ال fédération. فهمت، اما contact direct لا؟ Non، contact direct لا، خاطر je sais même pas كان عندهم numéro التليفون نتاعي. اه فهمت، تنوصله لهم message. اعطيهم، oui، اعطيه للرئيس. انا سمعت منذر الصغير. Officiel توا عنده يمكن ساعه، ساعة ونص. تريت عنده انت منذر الكبير؟ اي، نعرفوا برشا. شنو رايك في التعيين هذا؟ C'est un bon entraîneur، برجولي c'est un bon entraîneur. ان شاء الله، ان شاء الله عنده staff compétent. شكون باش فما امكانية تكون معاه؟ اني ماذا بيا يعيط لي التليفون بعاد هاي يجي يخدم معايا. اسمع، ناخذ البي نتاعي ما ساعتين، تو قداش وقت تو؟ نص نهار ونص، ما دي ساعة في فرنسا. ثم الطيارة ما ثلاث في مرتين، نشد الطيارة ونمشي لتونس direct. عندك حسيت عندك envie كبيره، تحب تعاون المنتخب؟ لا، ça y est. هي خاطر اسمع، تو عندي 5 سنين نراني في فرنسا، خذت les diplômes. صعيب واحد باش ياخذ الدبلوم نتاعو في فرنسا. C'est un diplôme très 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 difficile في فرنسا. اني تو نحس في روحي نجم ندخل في ال staff نتاع l'équipe nationale. كان برشا عباد عيطوا لي في التليفون، قالوا لي عادل شد l'équipe nationale numéro 1. قلت لهم c'est pas possible، تو numéro 1 c'est pas possible، خليني ندخل في staff numéro 2، نعاون ال sélectionneur وربي يسهل pour après ان شاء الله نجم نشد l'équipe nationale. منذر الكبير اللي تدربوا عنده يقول المدرب باهي، لكن ما حققش نتائج كبيره، ما عندوش CV كبير، ما عندوش القاب نتاع فوزي بنزرتي مثلا. ما سمعتكش خويا. قلت لك منذر الكبير اللي ما اللي تدرب عنده اللاعبين يقولوا مدرب باهي، مدرب كبير، لكن ما عندوش CV كبير نتاع فوزي بنزرتي من الالقاب، les titres، ما عندوش les titres كبار. لا اسمع، انا خدمت معاه عام ونص في l'Étoile، عجبني على الاخر، عملنا خدمة باهيه وعملنا des résultats corrects. لا اني نحب، وعنده ال mentalité مزيانه، عنده ال mentalité خاطر هو خدم مع روجي لومير 2004، كان في ال fédération. directeur technique هكا. اه، كان directeur technique national، donc يعرف les mentalités ويعرف كل شيء. donc لا après ما عندوش les résultats، خاطر bon معانا في l'Étoile عملنا deuxième و finaliste Coupe de Tunisie، وعندنا l'effectif نتاعنا moyen. بعدين مشي لبنزرت، مشي لبنزرت oui. اي بنزرت. donc عمل خدمة مزيانه، les conditions كانوا خايبين في بنزرت. هاك تتبع بالباهي بطولة تونس. نعم. هاك تتبع بالباهي في ال championnat تونس ومنذر الكبير وين مشى وما جاش. لا اسمع، pour moi c'est un bon choix كي خداو سي المنذر. انا توا juste كيفاش مش يخمم في ال staff نتاعو، خاطر c'est difficile، خاطر سي منذر عنده ال caractère نتاعو، très bon technicien، tacticien très bon. نتفكر الماتش مع الترجي كيف ربحنا 5-1. صحيح. Grande partie 2011، عملنا grande partie tactique. صحيح. ولا tactique مزيانه. ما تخافش رئيس الجامعة وديع الجري يرفض اسمك بسبب اللي صار في كان 2012 و les déclarations نتاعك بعد؟ اسمع، حكيت مع صحافي البارح ولا نهار السبت. حكيت مع الصحافي نهار السبت، j'ai dit الغلطة نتاعي كيف حكيت في les médias فرنساوي. صحيح. هذيك الغلطة نتاعي. mais اسمع، كنت عندي pression مش normale، خاطر هما سبوني 2011، 2012، 2012، 2013، 2014، وانا سكت، j'ai rien dit، j'ai rien dit، j'ai rien dit. وبعد ال cumul تفجرت وقتها. لا سمعت الكلام خايبين عليا، c'est pas normal، comme quoi خرجت من l'équipe nationale. اسمع، قبل من نخرج من l'équipe nationale حكيت مع سامي ترابيسي، حكيت مع سي وديع، قلت لهم اسمعوا، فما حوايج في l'équipe nationale ما عجبونيش. انا تو j'ai pas 20 ans، عمري 37 سنه، اسمي طلعته في تونس، طلعته في l'Europe، c'est pas à cause de petits مازالوا صغار وما يفهموش شنو هو ال professionnalisme باش الاسم نتاعي ماشي يطيح. و c'est pas انا je pouvais pas rester، خاطر شفت حاجات خايبين على الاخر، خايبين على الاخر على الاخر. هما في بالهم. هما في بالهم اللي تكلمت في ميديا في برا في فرنسا. خاطر ما جاتنيش الفرصة باش نمشي نحكي في الميديا في تونس. ندمت. حتى واحد ما كلمني. شوفوا توا انا انت ما نجم، انت كلمتني في الانستغرام، كنت عندي فيسبوك، كنت عندي كل شيء. قبل ما نمشي الكاف كلمني البيرو نتاع تونس، كان واحد حد يحكي معي او عنده ال numéro نتاعي. c'est facile توا مع الانترنت، مع كل شيء باش تحكي مع واحد. كان جاتني فرصة باش نحكي معاهم في التلفزة في تونس، خديت الطيارة ومشيت نحكي معاهم. انا تو شويه، خاطر اسمع، خاطر. ندمت وما ندمتش، خاطر j'ai dit la vérité باش الكورة نتاع تونس تطلع شويه، مش شويه، تطلع برشا. ندمت خاطر مشيت نحكي مع les médias français و يعني c'était فديت خاطر نسمع في الكلام وما جاتنيش فرصة باش نمشي نحكي في تونس. C'est pour ça. Mais en aucun cas حبيت نتبع في ال fédération ونتبع بلادي خاطر تونسي je suis مشني فرنساوي. باب مازال يعيش غادي في المنزل كامل، ديما نمشي لتونس، عندي ولدي في تونس، donc تونسي مشني فرنساوي. انا توا جاتني فرصة باش نمشي نخدم مع ال fédération française تاع الكره. J'ai dit non، ما حبيتش نمشي والله. علاش؟ خاطر نحب نمشي نخدم في تونس. شنو هي ال poste ديال فرنسا؟ ال poste اللي جاني c'est formateur des entraîneurs. OK. Donc انا تو je forme des entraîneurs باش ن former des entraîneurs. فهمت. في فرنسا. وجاتني فرصة باش نشد une académie internationale privée، والبارح كلموني une équipe من فرنسا باش نشد les 19 U19 nationaux. شنو هي l'équipe de France U19؟ Équipe de France U19. OK. ما حبيتش. باهي كيفاش تشوف l'équipe nationale نتاعنا؟ اكيد شفت ال CAN 2019. عجبتني l'équipe nationale، مازلت صغيرة. لا فما l'avenir، عندها bon avenir والله. ان شاء الله. لا ان شاء الله. ولا انا كنت خدمت مع beIN Sports في فرنسا في ال Coupe d'Afrique. عملنا des analyses positives. با على غالب خدينا بنتوات خايبين على الاخر، هذيك الكره. باهي عادل، تعتبر شوية ان l'équipe nationale كان باش تجيب نبيل معلول في اخر لحظة ما مشاتش، شنو رايك في الحكاية؟ نبيل كان باش يرجع نبيل معلول. على سي نبيل، انا سمعتكم قال سي نبيل مش يشد l'équipe nationale. واليوم سمعت سي منذر، donc سي نبيل كيف سي منذر. سي نبيل نحبه برشا، خدمت معاه ونحترمه برشا، و c'est dommage حتى سي نبيل je sais pas علاش ما حبش يشد l'équipe nationale. انا سمعت قالوا لي الصباح سمعتكم quoi ما حبوش باش يجيب لي.